سلامات إبراهيم، كيفك؟ شو الأخبار؟ كيف أموركم، تحضيرات؟ ممتاز ممتاز. إيه ليك شو، بكرة رح يوصل فيرمين مع فريق التصوير مشان الفيلم عن الموسيقى اللي حكيت لك عنه، Next Music Station، وهن مهتمين يصوروا الحفلة تبعكم ضمن موسيقى على الطريق. يعني كتير حابين الفكرة انه جاز مع فنون بصرية ومكان عام وهيك. ايه فرح يصوروا كتير منيح. ايه لازمكم شي تاني؟ كل اموركم منيحة مشان ال sound check وكل هاي الامور؟ okay okay، كتير منيح كتير منيح. ماشي صديقي، يلا شوفك. okay، ciao ciao، bye bye. شكرا يا جماعة. أنا ولدت بالشام من أب عراقي ومن أم سورية فلسطينية، بس أنا بنت الشام وبعشق الشام وبعشق كل نغمة بالشام. من سنين وأنا بلشت شغل بمجال الموسيقى، وعم دور دائماً على الصوت المثالي، على الصوت الشامي، على الصوت السوري، على الصوت اللي بيروح لكل مكان ولكل العالم. ومن هون ما فيني غير روح لعند واحد من أحلى الأصوات السورية، هي المغنية رشا رزق يلي أدت أغاني فيلم كراميل. يعني أنا ببداياتي كان عندي مشكلة الحقيقة مع عائلتي، إنه أنا بدي أدرس موسيقى أو أنا بدي أحترف الموسيقى. هذا الشيء كان شوي عامل أزمة يعني عائلية، إنه okay، فيكي يعني تغني كهواية، ولكن إنه تحترفي الموسيقى هذا الشيء كان الحقيقة صعب. يعني نحن بمجتمع الموسيقي لا ينظر له يعني كإنسان محترم كتير بالمجتمع الحقيقة للعامة. صعب هذا الشيء، لأنه عنا بثقافتنا نحن العربية إنه الموسيقى دائما مرتبطة بأجواء السهر والليل وال يعني التسلية إذا فينا نقول، وأجواء شوي يعني هذا موجود بالتاريخ، أجواء مو كثير مستحبة يعني. فصار أي تجربة فنية أو موسيقية دايماً مباشرة باللاوعي بمجتمعنا تربط بهي الأجواء. الشيء اللي يعني حبينا كثير نحاول إنه نشرحه للناس بالإعلام، بأي قناة اتصال يعني مع الجمهور، إنه الموسيقى اللي عم نقدمها هو مو فن فقط للتسلية. أكيد الفن بشكل عام هو له غرض ترفيهي حتماً، ولكن الترفيه كمان له أنواع وله درجات. يعني في فنون كتير بتكون صعبة وراقية جداً، هي لبعض عالم هي ترفيه، ولكن ترفيه راقي. مو كل أنواع الترفيه هو يعني بينحدر لمستويات كتير دنيا مثل ما يعني بيتخيل مجتمعنا. فنحن عم نحاول إنه نطلع الموسيقى من بالفكر الجمعي اللي موجود بالمنطقة عن هي الصورة النمطية اللي الحقيقة موجودة كتير حتى بوسائل الإعلام. يعني الموسيقى التجارية اللي دارجة هي عم تثبت هي الفكرة. نحن كموسيقيين مستقلين عم نحاول إنه نغير هي الفكرة ونطلع من هذا النمط يعني. هاي راحوا لبعيد، حزن ولا عيد، وبرداي حرير عالعالم بتطير، عطري طفي شموع أو زوبعة رجوع، لمحات بتموج ببحور وبمروج. بالنسبة لهذا النوع من الإنتاج، يعني إنه فينا نقول إنتاج موسيقي مستقل، يعني كتير صار في يعني فرص إنه كأشخاص منفردين إنه نحن يصير في إنتاج لإلنا من قبل شركات، ولكن مو النمط الموسيقي اللي نحن فعلاً بدنا إياه. عم يكون أنماط مفروضة علينا، الأنماط اللي سائدة بالسوق، واللي هي بالحقيقة نحن شايفين إنه ما بتعبر لا عننا ولا عن جمهورنا. فارتئينا إنه نحن لازم ننتج نحن موسيقتنا لحتى نحن يكون عندنا الحرية إنه نختار النمط اللي بدنا إياه، نختار الكلام اللي بدنا إياه، وهذا الشيء بحسه يعني حقيقي أكثر، هي تجربة موسيقية حقيقية أكثر من كونه إنه شيء بيفرضه السوق التجاري أو الشركات اللي هي يعني هدفها فقط الربح التجاري. فبلكي يعني نحن وفرق تانية كمان موجودة بسوريا، بلبنان، بالأردن، بمصر، بكل المنطقة، حتى بالمغرب، إنه نقدر نعمل نمط موسيقي جديد يلاقي رواج بين الجمهور مثل الأنماط التجارية السائدة يعني. أمان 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 يا عين، أمان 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 يا ليل، أمان أمان يا عين. أمان يا ليل، أمان يا عين. كثير نحن نسأل إنه عن الهوية الموسيقية، وين الهوية الموسيقية، وين هوية المنطقة بالموسيقى اللي عم نقدمها. الشيء اللي أنا بحب أقوله دايماً إنه الهوية الموسيقية أو الهوية بشكل عام الثقافية هي ليست شيء ثابت وإذا كان ثابت فهو فينا نقول إنه خلص الثقافة صارت ثقافة متحفية وماتت الثقافة، لأنه هذا الشيء لازم يكون شيء متجدد حي حتى نحن نقول إنه الثقافة حية. فالهوية لازم تكون هوية متجددة. مرايتي يا مرايتي رح أحكي لك حكايتي، قوليلي أنا مين، انتي أنا وأنا انتي، مهما كبرتي وتغيرتي بعيوني انتي ثابتي يا مرايتي. رح أحكي لك حكايتي، قوليلي أنا ليه شعري منه أشقر، خصري منه أصغر، وتمي منه أكبر يا مرايتي. ألو ألو، مرحبا أستاذ إبراهيم، كيفك؟ كيف صحتك؟ تمام؟ ايه نحن بالشام مع فيرمين والشباب، بلشنا تصوير من كم يوم وبانتظارك. امتى بدك تطلع من الحسكة؟ اليوم بالليل. okay، كم ساعة الطريق؟ إيه. طيب جاي خصوصي مشاننا، في عندك شيء تاني؟ okay، رح تكون انت والاستاذ نوري. okay كثير منيح، كثير منيح. خلص بانتظارك نحن بكره، ويلا بالسلامة، ان شاء الله بتوصل بالسلامة. شكرا، اهلين، bye bye، مع السلامة، bye bye. Amantelo, lejantelo, amantelo, hayjanentelo, amantelo, telo jantelo, siruntelo, telo jantelo, amantelo, telo jantelo, amantelo, telo jantelo, amantelo, telo jantelo, telo telo, siru jantelo, telo telo te. عشت بعدين من خلال ضيعتي، عشت مع ناس مختلفين، نقدر نقول الثقافات والعادات والتقاليد بكل شيء، يعني بالموسيقى، بأمور بالموسيقى وما يخص الموسيقى بالأخص بالغناء يعني. وصراحة تأثرت في هذا الجو كثيرا يعني، وتأثرت بالجو الغناء الديني الإيزيدي، وتأثرت بجو الغناء الأرمني من خلال والدي، لأنه كان حافظ كثير تراتيل لها علاقة بالكنيسة الأرمنية يعني، أخذت الألحان منها بشكل جيد. وتأثرت جدا كمان بالسريان اللي رحلوا من مناطق كمان كانت قريبة من مناطق، حتى مناطق الجد بمنطقة وان وسيبان، ومناطق الوالدة كان قريب كثير من ضياع، من نصيبين، من طور عابدين مثلا. حتى كثير شغلات كان عم تعمل تراتيل أرمنية بس على ألحان صراحة سريانية يعني. كان لحن وكأنه سرياني، عم نسمع سرياني فيه الشرقي الواضح يعني. وأخذت كثير من المغنيين الأكراد القدامى اللي غنوا الملاحم، كون منطقتنا كمان مليئة بهالمغنيين يعني صراحة في سوريا. واخذت كثير من العرب اللي كان يرحلوا دائما من مناطق دير الزور ومناطق الرقة الى منطقتنا لمتابعة امور الاقتصادية من خلال البدو الرحل الغنامه يعني. انا تاثرت بغنائهم ايضا كمان، اخذت منهم كثير. ومنطقتنا قريبه من طبعا نهر الخابور اللي هو عليه يعني بني عليه، نحن نقدر نقول حضارات جديدة، ولكن لها امتداد تاريخي طويل كثير، الحضارة الاشورية. يعني كنت على صله وقرب من هالناس كثير يعني، اللي غنوا من اصعب انواع الغناء الاشوري، مثلا الراوي، الديواني، الليليانا، اغاني شعبية. أنا لما جيت على المعهد خلال معرفتي باستاذ نوري، أنا جيت حامل معي هالأمور، بس كل شيء في مكان، يعني ما عرفت شلون أصف هالأمور بشكل جيد. صراحة اللي صف لي هن بشكل جيد وحطهم بمكانه المناسب هو أستاذ نوري. هو بيحكي عني لأنه فرق العمر بيناتنا وأنا كنت أستاذه، محبة زيادة، بيذكر هيك بهالطيبة. تعرفت عليه هو كان طالب في المعهد إعداد المدرسين سنة 80 82. 82. ايه. 83. يوميا حسيت عم بيغني الإنسان بعفوية، ملاحم كردية رائعة وبأداء وعزف على البزق. هو دمج الأخلاق كثير، انحب وحبيته هو وزميل آخر، فصرنا أصدقاء، ما عدنا أستاذ وطالب، صرنا أصدقاء. بس موسيقى اللي عم يشتغل فيه في منهجية علمية ومنهجية محلية من نظريات الموسيقى المحلية والاستفادة من المنهجية العالمية في الموسيقى الغربية، تطويرها، الفكر وال form والبناء. الموسيقى المحلية مثل ما هي، خاصة السريانيات لأنه مجموعات كبيرة فيه، تحمل في طياتها حالات درامية، حالات وصف، حالات تأمل، حالات متعددة. المعاني الروحية كتير عميقة فيها. هدول ممكن يكونوا أساس لبناء موسيقى جديدة في عالم جديد وفي مجتمع جديد، بأسلوب يغلب عليه طابع المحلي اللي فيها المقامات وعلاقاتها مع بعضها، والمقولات الموسيقية الجديدة، الصيغ والمضامين بشكل أكثر. لذلك بسمي حالي مؤلف موسيقي سوري معاصر يستفيد من التراث بشكل مهم ويعيد قراءة التراث الموسيقي من جديد للحصول على مضامين جديدة وتركيبها في بناءات، في قوالب جديدة عالمية. الموسيقى الشعبية هي لها معنى كتير كبير ومعنى سامي وراقي. إذا قدرنا نقدم الموسيقى الشعبية بمعنى الصحيح، معناته عم نصل، صراحة عم نصل، لأنه نحن هو تعامل المغني أو الموسيقي هو مع الناس، مع الشعب. إذا قدرنا نصل لفكره وقدرنا هو يصل للشيء اللي نقدمه نحن بهالمعنى الراقي الشعبي، هذا شيء جميل. أنا بالنسبة إلي تجربتي اللي أنا أعتبرها شعبية، في قسم منه الشعبي اللي له علاقة أيضا بالتاريخي، عم بقدم أمور ملحمية إلى علاقة بالأمور التاريخية، يعني له علاقة بالأمور التاريخية. أنا أحس العملية عملية الصدق، يعني إذا كنت أنا صادق مع حالي وبعرف شو عم بشتغل، عم بقدم بشكل صادق وصحيح، أنا واثق كل الثقة اللي أمامي، حتى اللي ما يفهم الكلام يحس إنه أنا عم بقدم شيء صادق، شيء يمس هذا الأمامي اللي ما بيفهم على اللغة اللي بغنيها. الموسيقى الشعبية بتحمل إيقاع الشارع والناس، وبعتقد إنه هي الموسيقى وعلى الرغم من انتشارها الواسع لسه ما حصلت على الاعتراف اللي بتستحقه. الفنان وفيق حبيب قدم تجربة مهمة جداً على هذا الصعيد. دنيا بعيونك تحلالي، داوين بغمزي يا حبيب، يا الأغلى علي من حالي. أنا نشأت في بيئة جبلية جميلة جدا رائعة، ارتفاع عن سطح البحر 900 إلى 1000 متر. المنطقة جدا كتير جميلة، ويعني 90% خلتني هي غني لحالي. يعني من أول ما توعي على الدنيا تسمعي العصافير وتسمعي صوت المي بالوادي، شيء جميل جدا. بالإضافة إلى أنه كتير أخذت وراثة من أهلي، أنه الوالد كان صوته جميل، وحتى تيتا كان صوتها جميل، وأخواتي كمان. بلشت بالمدرسة بالمرحلة الابتدائية، نغني بالمرحلة الابتدائية أنا ورفقاتي، لحتى كلهم قالوا لي صوتك حلو صير غني. كمان بالإعدادي صرت غني أكثر وأكثر. دائما صاروا الشباب يقولوا لي لازم تصير تغني بالحفلات ولازم تصير مطرب، وعلقت براسي هاي القصة لحتى دخلت التعليم العالي المعهد التجاري بجامعة تشرين عندنا محافظة اللاذقية، لحتى صرت شارك بحفلات التعارف وبحفلات الأعراس الشعبية اللي دائما بشتاق لها، ما بقى في منها قليل كتير، يلي كانت تعتمد على فقط آلتين من اللي هنن الزمر والطبل. هلا عليك هلا وألف اسم الله، وعليك جفون وجوز عيون يا ما شاء الله. هلا عليك هلا وألف اسم الله، وما بعشق غيرك لا لا والله. كان كنا نضل بتذكر بالعرس من المسألة الأول ساعات الصباح بس آلتين، بيتخلل الطبل والزمر الموال العتابة القديم كنا نغنيه لهلا بنغنيه. كان في شيء اسمه يسموه الفاصل بين ناخذ عن الزمر يلي كان اسمه بالشعب بالعامية كتير اسمه الفروقة. كنا نغنيها هي القصة، كنت اسمعها من القديمين لحتى وصلنا للتطور هذا صار باللون الجبلي، اللون الساحلي، لحتى صار ينتشر وينتشر، وفتنا على صرت فوت على الاستوديوهات لأنه صار تطورنا من زمر وطبل من آلتين موسيقية لحتى صار عندي فرقة كبيرة كتير شبه أوركسترا تماما. دخلنا آلة الكمان على اللون، دخلنا آلات النفخ كلها، دخلنا ال keyboard لحتى صار اللون وصل لهون يعني. أنا مزبوط ابن بيئة جبلية وابن بيئة ريفية ساحلية كمان نفس الوقت، بس أنا اجيت لهون على ال center، على المركز السوري في بالأصل على دمشق، لأنه هون انطلاقة كل الفنانين، لأنه هون في مجالات عمل أكثر، لأنه اللون وصل لهون، لأنه كتير عانينا لحتى وصلنا لهون، تعبنا كتير لحتى وصلنا لهون نحن واللون. ما فيني أحكي لحالي لأنه في كتير كادر كتير كبير اشتغل وتعب لحتى وصلنا لهون، أنا والشباب يعطيهم العافية جميعا اللي تعبنا على هذا اللون الغنائي. عانينا كتير بالبداية، الناس أول شيء أبدا ما تقبلت اللون، كانوا كتير يحكوا عنه بالشامي شروي غروي، إنه لون بسيط، إنه شو هي جفلة، أو إنه شو هي العتابة، إنه أو شو هي. الناس تفكر إنه عياط وإنه كذا. الناس ما بتعرف إنه اللون كتير صعب، اللون كتير مهم، اللون كتير بده شغل. لحتى الحمد لله الناس يعني انتبهت، صارت تسمع اللون، سمعته أول مرة وثاني مرة لحتى شربت اللون، حسيت فيه إنه لون عن جد جميل، اللون برقص بالعامية، بشيل الهم عن القلب، سهل ممتنع، كل الناس فيها تفهمه. خمسة صبايا حد العين، واحدة منهم محبوبة، الغمزات عالميلين من الشعر الخرلوبة. خمس صبايا حد العين، واحدة منهم محبوبة، الغمزات عالميلين من الشعر الخرنوبة. يا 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 ويلي من الشعر الخرنوبة. يا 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 ويلي من الشعر. مرحبا دكتورة، كيفك؟ شو الأخبار؟ تمام؟ ايه أنا مع فيرمين، لساتنا عم نصور بالمدينة ونعمل لقاءات. تمام. ايه فكنت حابة أعرف نحن إذا موعدنا بدار الأوبرا لساته قائم. يعني مثل ما خبرتك رح يكون الحديث بشكل عام عن الخطة البرمجية بالدار بمجال الموسيقى. طيب كثير منيح دكتورة، منشوفك وقتها لكن. طيب ماشي، شكرا كثير لك، bye bye. نحن اليوم بالدار عم نشتغل على مدى طويل، على خطة طويلة الأمد، على معايير كتير واضحة، مو بس لتقديم عروض موسيقية، وإنما أيضا لترويج للحياة الموسيقية في سوريا ولدعم الموسيقيين الشباب. اليوم نحن بصدد إعداد خطة تعمل على الربط ما بين الشباب المبدعين وبين التوجهات الجديدة في الموسيقى وأيضا التراث الموسيقي الموجود. اليوم نحن في دار الأوبرا بصدد تشكيل أوركسترا خاصة بالدار، أوركسترا سيمفونية، بناء على معايير عالمية. يعني غالباً عم نفترض إنه الموسيقيين يلي يقدموا بالدار هن خريجي المعاهد، وهذا بخلينا ندعم الحركة الموسيقية الشبابية ونقدر نوصل للصيغة يلي أنا بلاقيها هي سمة من سمات الثقافة بسوريا، هو التنوع الكامل. هلا بشكل عام ابتدت الحركة الموسيقية كانت موجودة بشكل إفرادي وبشكل خاص، وكان في معهد موسيقي بخرج بشكل جيد موسيقيين، لكن ما له طابع أكاديمي. كان في شخص بيهتم بالموسيقى كتير وساهم بنهضة موسيقية، هو الأستاذ فخري البارودي، وعلى يده التلمذ صباح فخري اللي يعتبر اليوم من الأسماء الكتير هامة بالموسيقى الكلاسيكية السورية. كثير من الموسيقيين السوريين درسوا بالخارج، وفي منهم بقيوا يعني استمروا عم يشتغلوا بأوروبا. كمان نحن اليوم في عنا خطة لإعادتهم لسوريا، لاستضافتهم، للاستفادة من خبراتهم. عنا عدد من المؤلفين على مستوى عالمي، عنا عدد من الموسيقيين والعازفين على مستوى عالمي، يعني بس بدي أذكر أسماء: ضياء السكري، نجمي السكري، عابد عزرية. في عنا كل الموسيقيين الشباب اللي موجودين برا، مثل شفيع بدر الدين، مثل زيد جبري. فهدول ناس لازم واحد يشجعهم إنه يرجعوا. ألو، هاي شادي، كيفك؟ شو الأخبار؟ تمام؟ ماشي الحال؟ ايه شادي، أنا هلأ مع فريق التصوير تبع فيرمين موغوروسا مشان Next Music Station، وعم نحضر للقائنا معك، فكنت بدي أعرف إذا نحن لساتنا على موعدنا مشان جين. طيب ماشي، يلا بنشوفك شوي تاني. Okay، bye bye، ciao ciao، bye. هنا الشام، هنا الشام. يعني فريدي ميركوري هو يعني اخذ حيز من الوقت اللي كنت اسمع فيه موسيقى كتير كبير، كوين عموما. يعني الموسيقى كيف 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 تنتقل من مزاج لمزاج تاني، يعني ما بيكون في رتابة بالقطعة الموسيقية، دائما في أفكار كثيرة موجودة، دائما عم ننتقل من فكرة لفكرة، ما في هذا الركود، ما في السلطنة، يعني إذا بدنا نسميها هون، اللي هي دائما على مزاج واحد. نحن عم نغير من محل لمحل، مثل ما ب Queen، مثل ما بالموسيقى الكلاسيكية اللي فيها القوالب الموسيقية اللي فيها الحركة الأولى والثانية والثالثة، السريعة والبطيئة، العنيفة والرقيقة. دراسة الموسيقى الكلاسيكية خلتني أقدر أشوف كل هاي التفاصيل بكل الموسيقى تبع العالم، مو بس بموسيقتنا. صرت حتى مهتم أسمع موسيقى الشعوب الثانية، الإيراني، البرتغالي، الهندي، وفق هالآلية اللي تعلمتها بالمعهد ووفق الآلية الكلاسيكية اللي تعلمتها بالمعهد، لا أقدر بلش حط بقى أنا شو حابب إني حط، اللي هو غالباً الروك. يعني كان بالنسبة إلي اللي هو أكثر شيء قادر أنا كشاب، من تقريباً صار لي 10 سنين مبلش بهالموضوع لحتى أقدر فرغ فيه، عبر من خلاله. غدرت يا موت كم أفنيت من عدد، بمن أصبت وكم أسكت من لجب. فالخلفية اللي أنا أساساً ببلش منها هي شيء اسمه ال rock opera، اللي هي Notre-Dame de Paris، Starmania، Les Dix Commandements، المسرح الغنائي هذا اللي هو في روك موجود بالموسيقى، لكن المغنيين كلهم خلفيتهم كلاسيكية بالبداية، كلهم دارسين موضوع تقنية الصوت مع حركة المسرح، مع كيف يقدروا يعملوهم مع بعض هدول الموضوعين، اللي هو المسرح الغنائي بالنتيجة يلي هو متدرج من الأوبرا حكما. يعني لمعت أبواق الثورة، سكر الحق المسافات والأعلام الدموية. قوي قلبك واهجر، يا بتوصل على الموت يا بتوصل على الحرية. هلا في مرحلة نحن عم نمر فيها اللي هي مرحلة الفرق الشبابية عم يسموها، أو الموسيقى البديلة، ونحن ضد التسمية، دائما بنعيدها لهي الفكرة. نحن الموسيقى رديفة إذا بدنا نسميها، أو موسيقى خيار تاني موجود بالبلد. في شكل لهلا هو انه الموسيقى الشبابية، أنا موافق، يعني ما في مشكلة، ما مهم يعني كتير، بس انه واضح انه على الأقل الناس معترفة بشيء جديد عم يصير. هلا سماته، صفاته، رسالته، هذا بده وقت، بده العالم تستنى وتراقب الشيء اللي عم يصير بحب، لأنه يعني أولادهم بالنتيجة هدول اللي عم يطلعوا هذا الشغل الجديد، واللي هو على الأقل يعني موسيقى، على الأقل هو موسيقى. التنوع الموسيقي يلي ممكن يلاقيه الواحد اليوم بالشارع السوري بيعكس كون شريحة الشباب صارت تشكل الجزء الأكبر من مجتمعاتنا. شام MCs هي فرقة راب سورية. أول شغلة إنه سميناها شام MCs لأنه هي اجتمعت بالشام، ونحن بنحب الشام، عم نسوي شيء للشام. بنفس الوقت بدنا نستخدم كلمة راب، فجمعنا كلمتين عربي وإنجليزي. ال rappers هن شعراء العصر الحديث، فما في شيء بعيد بين الشعر والراب، هو بس شيء شكل محدث. قصايد بالعامي للعامة بحكيها، بضرب العربي بالغربي بتطلع نتيجة اللي أنا بساويها، هوية عربية بتحمل اسمي، بالغربي العمر بيمشي شام MCs. نحن ك rappers يعني شغلتنا نحكي عن المجتمع تبعنا، فطبيعة حياتنا بمدينة دمشق لازم نحكي عن القصص اللي بتصير بمدينة دمشق. ما فيني أنا أكون قاعد هون عم بحكي عن مشاكل مثلا بأمريكا، ما حدا رح يحس إنه الشيء اللي عم قدمه له صلة فيه. تقريبا في نسبة كبيرة من أغانينا ترتبط بحياتنا ومدينتنا. سيد جاز شام MCs، yo بنت الشامية، yeah yeah دماسكس بنات بشوفن هالكابا، بس هن مجانين جاي من عصر علي بابا، بايديهم خواتم مصاري من البابا، صلع فاضي واحلى شي في منه لبس الرابا، شكشك سادر كسيون كوميسيون، ما بعرف شي اسمه موسيقى او ساكسفون، ما بعرف في حرام من ال unit mobile phone، خليهم يعرفوا قيمة حالهم على الميكروفون. بنعطي حل للمشاكل كمان، يعني اللي بتصير بالمجتمع. يعني الغنية مو بس مثلا بتحكي عن المشكلة، لا بتطرح الحل تبع المشكلة مشان العالم مثلا انه تتلافى هاي المشكلة او مثلا أكيد. تطلع من هاي المشكلة. اكيد، لانه هي الغنية، هي غنية الراب يعني في احيانا بتكون ثلاث verse ات، مثلا بيقولوا لك شو المشكلة، بيطرح الحل، وبيسالك اذا انت بدك الحل. Everybody in the house, put your hands up. Damascus, how you feeling? Come on, stand up. Bouncing, dancing, party all night. Sham MCs making you feel alright. أهلا وسهلا فيكم بعالمنا، بعالمنا رح تعرف كل شي عنا، عنا اختلافات موسيقى بتجمعنا، ولا واحد واحد رح تسمعنا. See our mentalities differently American عالية بنلحق ترتب مكان البوم وين قلابية وان trying designing يخترعوا the best technology. I do every piece of music care about humanity. Simple clothes بيهتموا بجواب but I don't have a social life. time for of كان بإنسان develop rearrange فكرة العميقة مع شام MCs mixing east to west and make you stay out of عادات وتقاليد cage. Yeah. Yeah, Sham MCs, we out. ألو، hi لينا، كيفك؟ تمام؟ ايه نحن هون بالاوتيل مع فرمين والشباب عم نجهز. ايه كنت بدي اعرف، نحن على موعدنا اليوم بالاذاعة؟ كثير منيح. okay يلا منشوفك لكن، شكرا، يلا bye bye bye. دوزنا ليلة كل سبت 9 المساء، لينا شماميان. لينا شماميان على سوريا الغد. هلا الحقيقة بعتقد أنا كوني موجودة بهذا المكان وتحديدا بهي العائلة وبهي الظروف يعني هذا المكان تماما هو اللي خلاني أنا يكون هذا هو الإنتاج الموسيقي تبعي. يعني وجودي دائما بمجتمع شرقي بيحتم علينا انه نحن نسمع الموسيقى الشرقية كل يوم، تحديدا بالوقت القديم لما ما كان في فضائيات، كنا على التلفزيون دائما نسمع معرض دمشق الدولي، كنا نسمع حفلات بصرة، كانت الاغاني دائما الحفلات بصوت فيروز، ميادة حناوي، صباح فخري، ام كلثوم، يعني مع حفظ الالقاب اكيد، بس هي كانت الموسيقى اللي نحن نسمعها بشكل طبيعي. بعدين يعني وكان هذا الشيء دائما قبل افلام كرتون، بعد ال cartoons دائما كنا اجباري بدنا نسمعهم مثل كل جيل الثمانينات، هي الموسيقى اللي تربى عليها. هلا هذا الشيء اكيد أثر كثير، لأنه الذاكرة التراكمية، الذاكرة السمعية هي أهم من أهم العوامل اللي بتأثر بالموسيقى وبالموسيقي بشكل عام. المكان اللي بتوصلي له كامرأة أنت وعم تشتغلي بالموسيقى، عم تشتغلي مع ناس من برا، عم حتى وجودك كأنثى بالبلد، كإنسانة عم تشتغل الشيء اللي بتحبه، بنفس الوقت المسؤولية الاجتماعية والأخلاقية والالتزام بالعمل والالتزام بالجوانب الإنسانية الثانية اللي هي بتضل نفسها، وبالعكس إذا بدك بتصير كتير أقسى لأنه الأضواء صارت عليكي. لما تكوني مختارة إنك تشتغلي فن ملتزم، يعني ما بدنا، يعني هو شيء مختلف عن الشيء اللي سائد أو هيك، فالمحاكمة تبع العالم بتكون أكبر. تكوني أنت قبلتي أساساً من الأساس إنك أنت تكوني دايماً تحت عين تحت مجهر، أو إنه إيه في حساب، في محاكمة، ما فيك تطلعي على أي مكان بالحرية اللي بدك إياها. بنفس الوقت اللي جواتك بتكون الحرية كتير كبرت. يعني أنا لما في كلمة بدي أقولها، أنا فيني أكتب غنية وأقولها، وهالكلمة بتوصل لكتير عالم، وهدول العالم بجوز تكون في فكرة هن مو مفكرين فيها، بجوز ياخدوها، يفكروا فيها، يحسوها، يعيشوها. فالحرية كتير كبيرة، المسؤولية كمان كتير كبيرة، التطور اللي بيصير كتير كبير، يعني الأحلام بتتغير، الحياة كلها بتتغير. طول العمر والقمر نور عيني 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 على موج البحر. التوعية الموسيقية اللي هو نحن يعني دائما بتحسي انه الناس دائما بتنلام انه ما عم تسمعوا منيح وما كذا وما كذا. طب ما أنا مشكلة العالم، ما نحن اللي المفروض انه يكون عندنا حيز، اذا ما بدنا نقول اذاعة كاملة، يكون في حيز بس انه نحط هاي الموسيقى اللي ما تجارية، اللي بنضل نتهمها ونحط كل شيء عليها، بس نحن ما بنترك فسحة لأي شيء ثاني غيرها. من كم سنة وقلعة دمشق عم تستضيف أهم الحفلات والمهرجانات الموسيقية. من هذا المكان المفتوح واللي كل شي فيه ممكن وقابل للتحقيق، سوريا عم تأكد وجودها على خارطة المهرجانات العالمية كمحطة أساسية بمسيرة كتير من الفنانين العرب والعالميين. من البداية كنت دائما أشوف إنه ليش البرازيل وكوبا عندهم موسيقى جاز لها علاقة بتراثهم، ليش الأتراك والأرمن والأذربيجانية عندهم تراث تراكمي، عندهم موسيقى خاصة، تجارب كثير وتراكمات أنتجت هالموسيقى الرائعة تبعهم اللي خصوصية. أو مثل زياد الرحباني، نقول ما بدنا نقول جاز شرقي، صارت زياد الرحباني بس هي كمان موسيقى جاز، أي مستمع جاز بالعالم بيسمعها. فقررت من البداية وجهها بهذا الاتجاه، تكون لها شيء خصوصية، الخصوصية بدها تيجي من التراث، من الغنى تبع سوريا. ولا شو بنعمل موسيقى هندية، يعني ممكن طعمها موسيقى هندية. أرى سلمى بلا ذنب جفتني، وكانت أمس من بعضي ومني، كأني ما لثمت لها. بس الشغلة الأساسية هي التراث السوري، اللي سوريا بسوريا الطبيعية مو بسوريا الجغرافية، بهذا المضمار. والمقامية، نعتمد على المقامية وغناها بسوريا وتنوعها وكل الثقافات الموجودة بسوريا الطبيعية لتكون استلهام للموسيقى اللي عم نعملها، إما كشيء توزيعي أو كاستلهام من أفكار ونشتغل عليها بالموسيقى ال modern اللي هي بتعطي صيغة رابحة وصحيحة لنقدم التراث تبعنا. إنه قديش فيه الإنسان يكون مسؤول عن شيء موضوع مفهوم لإله بيكون أحسن. قديش إنه يكون بعيد عن فكرة إنه هذا نحن المجتمع اللي عايشين فيه، دائما بنقول نحن مجتمع راقي، بس هو نسبة فعلا نسبة 3% اللي عايش فيه، أما الباقي مو ملاقي شيء، لا شغل، وصعب كثير إنه يغير شكل، يعمل مادة لحتى يغير شكل، ينفس، يريح. هذا المجتمع اللي عايش فيه فينا نقول راقي، نسبة 3% عايش، أما الباقي مو ملاقي شغل. ما تفكر إنه من السهل جمع لك شي قرشين حتى تحاول تغير شكل، والجهل معشعش والعالم بدها تفرفش، والضغط بيكسر الراس ما فيك تطنش. بلش من الصفر، مسؤولية بقص الظهر، مو من طيب العالم بدها تتحبحب وتحشش. وناس بتقلك أهم شي عندي الراس، بمصاري بالجيبة يلا غب بالكاس. وتطور الإنسان ورياضة لسان، شوفوا شو عملت فلانة ونسيوا عالتاني فلتان. تراثي ممكن صباح فخري بيأثر فيني الألحان يعني. حلو، في شغلات، في صور حلوة بالشعر يعني أيام تمرق هيك، بس هن شغلات إلها دائما إلها علاقة بالحب وال دائما الموسيقى رايحة، بتعرف أنت رايحة الموسيقى العربية كثير للحب يعني. وضمن رحلتنا كان لنا فرصة لقاء عالم كبير من أعلام الموسيقى العربية، هو الأستاذ صباح فخري مع ابنه المغني أنس فخري. لقاء استثنائي مع جيلين من الموسيقى السورية. سألني الأستاذ محمد عبد الوهاب الله يرحمه، قال لي يا أخي ما أعرفش أنتوا إزاي عندكم مطرب بيغني ساعة 2 3 يوم 2 3 إزاي؟ قلت له يا أستاذ أنتوا المناخ عندكم البيئة تنبت قطن، نحن حلب تنبت الأصوات. يعني ما بقول في اختلاف أو في فرق بين حلب ودمشق، وإنما حلب هي كانت لعبة دور المتحف اللي حافظ على التراث من خلال الأساتذة والموسيقيين والناس اللي اشتغلوا فيه. لها أثر كتير كبير بتكوين الشخصية يعني والموسيقية والإنسانية، واللي هي بدها بالنهاية تظهر بالفن اللي عم بيقدمه الفنان بشكل طبيعي. يعني هي عبارة عن بصير تجربة، يعني الحياة في مكان ما هي تجربة بتنتج كل شيء بيعمله الفنان. فهذا أنا برأيي هو له أثر كثير كبير، وعلينا نحن بالذات يعني بالموسيقى اللي مثلا بابا بيقدمها إنه متأثرة كثير بحلقات الأذكار وبالموسيقى الصوفية وبالفكر الصوفي وبالطريقة اللي بتتقدم فيها هي الموسيقى. أنا بالنسبة لي شوي كان يعني كمان الأثر البيئة واضح علي، يعني أنا طلعت باتجاه ال hard rock وال heavy metal والموسيقى المعاصرة. ما تصدقيش إن الجمال يقدر يداري عيون أصل الجمال. احنا في محاولات كتير حديثة معاصرة كتير، إنه نحكي من 96 97 بلشت هي الحركة الشبابية، واللي هي عم تحاول إنها تعمل موسيقى سورية معاصرة مختلفة يعني كتير. اختراع، محاولات يعني هي بدهم شيء انه يحكوا فيه. ايه، ولازم شو موسيقى شبابية؟ موسيقى طول عمرها للإنسان والحيوان والنبات والطفل والأكبر والأكبر حتى الكهل. هلا أنا عم بشتغل بكتاب صار لي 10 سنين عن التراث وعن الغناء وعن معهد الغنائي وعن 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 إلى آخره. فنحن مثل ما قال أنس يعني تراثنا موجود، لو ما نحن خليناه يتحرك، نفخنا فيه الروح وطورناه لبقي في المتاحف. على العقيق بالأمانة نحن وسود العيون يا خيو، نحن وسود العيون على العقيق بالأمانة نحن وسود العيون. فرمين، هيك منكون خلصنا رحلتنا عبر الموسيقى السورية، بس قبل ما نمشي حابة سمعك صوت سوري معاصر ومجدد، هي موسيقى عازف الكلارينات كنان عظمة.